أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في ثاني اثنين هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. سبحان الله ما شاء الله. والله عزيز حكيم. ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الله أكبر. الله ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. سبحان الله. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ
إذ هما في الله أكبر. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. ما شاء الله. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. الله ما شاء الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما ما شاء الله. بارك الله فيك. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. الله سبحان الله. والشمس
سبحان الله. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها فألهمها وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. سبحان الله. ما شاء الله.